अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। الدرس الثامن عشر. Lesson number 18. Today we will learn inshallah lesson number 18. Al-Mudarrisu. Kam akhan laka ya Muhammadu. How many brothers do you have, O Muhammad? Muhammad li akhun wahidun. I have one brother. Al-Mudarrisu wa kam ukhtan lak. And how many sister do you have? Muhammad li ukhtani. I have two sisters. المدرس كم عجلة للدراجة يا حامد. How many wheels for the bicycle, O Hamid? حامد لها عجلتان. It have two wheels. المدرس كم عيدا في السنة يا زكريا. How many Eid are there in the year, O زكريا? زكريا في السنة عيدان. In the year two Eids. هما عيد الفطر وعيد الأضحى. They are Eid al-Fitr and Eid al-Adha. المدرس يا إبراهيم أبوك تاجر كبير. O Ibrahim, your father is big merchant. كم متجرا عنده. How many stores he have? Ibrahim عنده متجران كبيران. He have two big stores. المدرس كم نافذة في غرفتك يا إسماعيل. How many windows do you have in your room, O Ismail? Ismail فيها نافذتان. In it two windows. المدرس لمن هذان الدفتران. For whom these two notebooks? Ali هما لي. It is for me. Means both for me. المدرس لمن هاتان المسطرتان. For whom these two scale? يونس هما لي. Both for me. تمارين exercise. أجب عن الأسئلة الآتية مستعملا المثنى. Answer the following question with the using of dual. كم قلما عندك. عندي قلمان. كم كتابا عندك. عندي كتابان. كم سبورة في فصلكم. في فصلنا سبورتان. كم ريالا عندك الآن يا ليلى. عندي ريالان. كم أختا لك يا علي. لي أختان. كم أما لك يا آمنة. لي عمان. كم صديقا لك يا محمد. لي صديقان. كم طالبا جديدا في فصلكم. في فصلنا طالبان جديدان. كم مسجدا في قريتك يا زكريا. كم مسجدا في قريتك يا زكريا. في قريتي مسجدان. كم فندقا في هذا الشهر. في هذا الشهر فندقان. كم أخا لك يا كم أخا لك يا سعاد. لي أخوان. الأخ مثنى. الأخ its dual is أخوان. اقرأ واكتب. Read and write down. خالد له ابنان وبنتان. خالد have two sons and two daughters. في هذا البيت غرفتان كبيرتان. In this home having two big rooms. فاطمة لها طفلان صغيران. فاطمة have two small children. لي عينان وأذنان ويدان ورجلان. And I have two eyes and two ears and two hands and two legs. في هذا الحي مدرستان. In this area have two madrasa. صلاة الفجر ركعتان. The prayer of the Fajr have two rakats. Is the prayer of the Fajr is two rakat. للبيت مفتاحان. For the home is two key. لمن هاتان البقرتان. For whom these two cows. هما للفلاح. Both for the farmer. هذان الطبيبان من إنجلترا. Is this two doctors from England. لا هما من فرنسا. No, both are from France. في قريتي مسجدان صغيران. In our village having two small masjid. اقرأ الأمثلة الآتية ثم ضع في الفراغ فيما يلي تمييزا لكم واثبت آخره. Read out the example then fill in the blanks with the تمييز كم واثبت آخره and pronounce the last word. كم أختا لك. كم أختا لك. لأختان. كم قلما عندك. عندي قلمان. كم سيارة في الجامعة سيارتان. فهناك
over here you have to put over here كم تمييز منو كم قلما عندك سيارة أختا you have to put over here كم قلما عندك كم أختا لك كم فندقا في هذا الشارع كم مسجدا في قريتك كم طالبا في فصلكم كم عيدا في السنة كم عجلة للدراجة كم شباكا في غرفتك حول المبتدأ في كل من الجمل الآتية إلى مثنى change the sentence to the dual هذا كتاب هذان كتابان هذا قلم هذان قلمان هذه مسطرة هاتان مسطرتان هذا طالب هذان طالبان هذه طالبة هاتان طالبتان هذا الرجل مدرس هذان الرجلان مدرسان هذا الطالب من الهند هذان طالبان من الهند هذه الساعة من اليابان هاتان الساعتان من اليابان هذه السيارة للمدير هاتان سيارتان للمدير لمن هذا المفتاح لمن هاتان المفتاحان لمن هذه الملأقة لمن هذا المفتاح لمن هذان المفتاحان لمن هذه الملأقة لمن هاتان الملأقتان اقرأ الكلمات الآتية واكتبها مع ضبط آخرها read out the words following words and write down with the last word Arab. Okay, and what's come at the last you have to mention كلبان مكتبان قميصان أخوان منديلان مسطرتان أختان امرأتان ثني الكلمات الآتية make duals of following words سيارة سيارتان طبيبة طبيبتان ولد ولدان لغة لغتان صديق صديقان تاجر تاجران ملأقة ملعقتان مدرس مدرسان باب بابان اسم اسمان هذا هذان هذه هاتان الكلمات الجديدة new words كم how many or how much العيد عيد العجلة wheel pluralis عجلات الحي area pluralis أحياء الريال ريال pluralis ريالات الركعة means one ركعت pluralis ركعات المسطرة scale pluralis مساتر. So we have finished lesson number 18. Inshallah in next video we will learn lesson number 19.